السلام عليكم. المهم في هذا الفيديو غادي نشوفوا تريتمون ديال دي برودوي ولي شارج في الفيسكاليتي. هو درنا الطابلو نتاع الطابلو لي زيليمون غي انتغراسيون و ديديكسيون. غادي نشوفوا تريتمون تاع لي برودوي و تريتمون ديال لي شارج. فاول حاجه كنبداو فيها باش كنديروا هذا الطابلو كنديروا ريزلتا كونطابل. ريزلتا كونطابل هي اللي كيكون عاطينها لنا اللي كنكون حسبناها في الكونطابيليتي هي ريزلتا افون امبو. وغادي نشوفوا نديروا واحد تريتمون دي شارج، واحد لي شارج اللي كنا مدخلينهم في الكونطابيليتي غادي نشوفوا بحال الكونترول فيسكال يشوفوا واش هذوك لي شارج اكسبتي ولا نو اكسبتي، يعني واش ديديكتيبل ولا نون ديديكتيبل. الا كانوا نون ديديكتيبل غادي نديروهم في لي ري انتغراسيون. ونفس الحاجه بالنسبه لي برودوي نشوفوا واش امبوزابل يعني خاضعين للضريبه و نون امبوزابل غير خاضعين. الا كانوا غير خاضعين نون امبوزابل غادي نديروهم في لي ديديكسيون كيكونوا بالموا. فغادي نشوفوا كاع لي زيليمون. حاولت نجمع انايا لا بليبار نتاع داكشي اللي كيتعاود بزاف وبالخدمه وداكشي كيتعرف الاخرين. المهم غادي نبداو عندنا لي تريتمون دي برودوي و تريتمون دي شارج. نبداو بلي شارج حيت هما اللي فيهم بزاف ومن بعد نوليو لي برودوي. عندنا تريتمون دي شارج. اول حاجه كتشوف ديك لا شارج اللي باش كتسمى دير لها ري انتغراسيون شارج نون ليي على لاكتيفيتي نون ليي على ليكزارسيس اي نون جوستيفيي. يعني تكون نون ليي على لاكتيفيتي يعني ما عندهاش علاقه بحال مثل ديريجيون يمشي نتاع لا سوسيتي يمشي يبني واحد الدار ويدخلها في لي شارج نتاع لونتربريز. عادي ما يمكنش ديرها، ما يمكنش تدخلها في لي شارج تاع لا سوسيتي حيت هذيك ما عندهاش علاقه بالاكتيفيتي نتاع لونتربريز. ولا يمشي يخلص واحد السالاري وهو ما كيدير بحال يمشي يخلص بنته ويدخلها في الاخر وهي ما كدير حتى شي طاش افيكتيف. هذيك راه نون لي على الاكتيفيتي كنديروها في لي ري انتغراسيون يعني شارج نون اكسبتي. شنو كاين اخر؟ نون لي على ليكزارسيس ما عندهاش علاقه بداك ليكزارسيس. حنايا كل عام كيما نقولوا كنحسبوا هاد لوكا ديال الفيسكاليتي كل عام كنحسبوا باش كنحسبوا لياس. يعني باش نديروا هاد الطابلو كنديروه على لي شارج ولي برودوي نتاع كل عام يعني لا كلاس 6 ولا كلاس 7 تاع كل عام. نمثلوا واحد ليكزارسيس نتاع العام اللي فات واحد الشارج من العام اللي فات ونجيو ندخلوها نتاع هاد العام. لا يمكن. ولا شي حاجه غادي نخلصوا في غادي نخلصوها حتى العام الجاي وندخلوها في هاد العام. لا يمكن عاوتاني. والاخر نون جيستيفي ما يكونش عندها واحد بياس جيستيفيكاتيف ما يكونش عندها فاكتور بحال اشا سون فاكتور. ما يمكنش تشري شي حاجه سون فاكتور فين راه لا تراسابيليتي نتاع ديك الحاجه فين راه باش يعرفوك باللي هذا كيف نقولوا كونترول فيسكال كيتعامل بالوثائق. في الكونطابيليتي تقدر تدخلها مي فاش تجي في الكونترول فيسكال ما غاديش يدخلها هكذا. كاين واحد لوكا ديال انه كتكون بعت شريت شي حاجه مي ماشي سون فاكتور مي غير الفاكتور مازال ما وصلاتك. الا كانت غير مازال ما وصلاتك الفاكتور حنا كنشوفوا غير المارشونديز واش عندك. دونك الا كانت عندك ديك المارشونديز ولا داكشي اللي شريته راه اكسبتي يعني ما دير والو. الا كانوا تحققوا وحده من هاد الثلاثه دونك غادي تكون غي انتغراسيون. لي زاشا 611 612 613 614 اي 618 مونطون اون اسبيس. الا شريت شي حاجه ولا خلصت واحد لي شارج اون اسبيس بواحد لو مونطون عندنا البلافون نتاع 2019 لا لوا دو فينونس تاع 2019 هي 5000 درهم تي تي سي. وقبل 2019 يعني 2018 وانت هابط كانت 10000 درهم تي تي سي. يعني بحال مثلو انت شريت واحد المارشونديز خلصتو نسبيس 15000 كاع داكشي اللي فوق ال 5000 اللي هي البلافون اغي انتغري. يعني غادي دير 15000 موان 5000 اللي اكسبتي غتخرج لك 10000 اغي انتغري. ديروها هنايا في الغي انتغراسيون. هنايا في الغي انتغراسيون كاين واحد الشارج اللي تقدر ديرها اون اسبيس. هي ريمونيراسيون دي بيرسونيل. الا تشوفوا هنا مانيش دايرها 617 ريمونيراسيون دي بيرسونيل تقدر تخلصهم اون اسبيس واخا تفوت 5000 درهم يعني يكون اكسبتي. مي هاد لي شارج الاخرين الا فوت 5000 درهم دونك اغي انتغري ما غاديش تكون مقبوله. حنا كنديروا هنا في الغي انتغراسيون لي شارج نون ديديكتيب سافو دير لي شارج نون اكسبتي. شنو عندنا اخر؟ لي طونتيام اوردينير. حنا عندنا 3 كا. عندنا jetons de présence. Jetons de présence, ce sont des sommes allouées aux membres de conseil et d'administration au conseil de surveillance par l'administration générale. Ils sont assimilés fiscalement au salaire et donc sont déductibles. Là, quand on a fait 3 cas, on a jeton de présence, tantième ordinaire. Tantième ordinaire, il y a les non déductibles. Il s'agit d'une partie des bénéfices nets distribuables effectués aux membres du conseil d'administration. Ces tantièmes sont interdits depuis 2001. من 2001 وهاد طونتيام اوردينير راهم انتردي. عندنا لو كا الثالثه هي طونتيام سبيسيو. طونتيام سبيسيو فوقاش كتكون ils sont versés aux membres du conseil d'administration pour des missions accomplies dans l'intérêt de la société fiscalement déductible. Ça veut dire طونتيام spéciaux ou jetons de présence راهم acceptés ولا هاد طونتيام اوردينير non accepté.
سبيسيو حيت كتحققوا بحال كتحققوا شي نتيجه ولا اخر وكيعطيوهم دي بريم ولا كيعطيوهم بحال هذيك كتسمى طونتيام سبيسيو. بصح طونتيام اوردينير نو اكسبتي. عندنا عاوتاني كوميسيون كورتاج اونورير سي انكوربوري دون لي فري داكيزيسيون دي موبيليزاسيون. مثلا انت بغيت تشري واحد الموبيليزاسيون فاش كتشري واحد الماتيريال ولا كيكون واحد الفري تاع الاخر ديك الوسطاء بحال كيما نقولوا بحال تاع السمسار بحال هذوك اللي كيتوصل الوسطاء بيناتكم. وهذه في الكونطابيليتي شنو كنديروا حنا دوك البري ديال داكشي ديال ديك الكوميسيون كورتاج داكشي كندخلوه في البري ديال ديك الماتيريال. فكيقول لك في الاخر في الفيسكاليتي كيقول لك هادو الا كانوا على اساس باش يدخلوا الا خلصت هاد لي شارج على حساب واحد لي زيليمون نتاع لاكتيف يعني باش تشري شي ماتيريال ولا باش تشري شي تيران ولا شي حاجه راه نو اكسبتي سا فو دير غادي ديرها في لي ريانتيغراسيون. عندنا شنو اخر كادو على كليونتيل ولا كيتسموا عاوتاني كادو بيبليسيتار. كادو على كليونتيل عندنا فيهم دو كونديسيون ما خصهمش يكونوا لينيتي ما خصهاش تكون سيبيريور ما خصهاش تفوت 100 درهم تي تي سي ما خصهاش تفوت 100 درهم وخصها تكون فيها يا اما نيبورت خصها يكون فيها لو نوم ولا لو سيغل ولا لا مارك دو لا سوسيتي. الا ما تحققوش فيها هاد لي كونديسيون صافي دير راه خصك ديرها في لي ريانتيغراسيون. مثلا شريت نتايا مثلو عطيت واحد لي كادو بيبليسيتار فاش كيقول لك كادو بيبليسيتار صافي دير بلا ما تمشي تشوف هاد لي نوم كذا من ديجا راه بيبليسيتار كيكون فيها لو نوم ديالك يعني باش دير بيبليسيتي كتشوف يعني داك البلافون تاع 100 درهم واش تحقق. مثلو عطيت لواحد لي كليون ديالك عطيتهم واحد لي كادو بشحال فيها الانيتي كدير 200 درهم دونك راك فت البلافون واخا فيها واحد تحققت واحد الشرط اللي هو لو نوم ولا السيغل ولا لا مارك مي فت 100 درهم. داكشي اللي فايت 100 درهم كاين دو كا اللي كيخدموا بهم لي بروف. كاين لي بروف اللي المونطو كامل كيغيانتيغريه يعني 200 درهم كامله يديرها في الريانتيغراسيون. وكاين لي بروف اللي كيديروا غير لا ديفيرونس يعني لا ديفيرونس ما بين داكشي اللي عطيتهم بحال عطيتهم كادو لينيتي وحده كدير 200 درهم صافي دير 200 درهم موا 100 درهم اللي هي البلافون تي تي سي كيديروها في الريانتيغراسيون. كيف قلنا كاين دو كا نتاع لي بروف اللي كل واحد باش كيخدم كتسيفي يعني تشوف غير لي تيديو نتاع لي بروف ديالك قدامنا باش تعرف الميثود اللي غادي تخدم بها. هما لا بليبار نتاع لي بروف كيغيانتيغريو المونطو كامل الا كان فايت 100 درهم. عندنا عاوتاني لياس كوتيزاسيون مينيمال اي اكونت بريفيزيونيل حتى هما كديرهم في الريانتيغراسيون. وعاوتاني البيناليتي فيسكال ماجوراسيون بور انفراكسيون دو لا ليجيسلاسيون فيسكال روتار دو بايمون. مثل هذه كوتيزاسيون مينيمال وهذه هو لياس بحال مثل نتا حسبت لياس ديال هذا العام والعام الجاي كتخلصوا. كاين اللي هذيك راه غادي تخلصوا الدوله وكاين اللي كيدخلوا داك لياس اللي خلصوا كيدخلوا في لي شارج الوغ ما يمكنش تدخلوا في لي شارج في لي شارج. داكشي علاش كديروا الريانتيغراسيون نو اكسبتي. عندنا كيف قلنا هذا فرا بيناليتي فيسكال. مثلا نتايا كنت مشى باللوطو ديالك باللوطو ديال السيرفيس ديال الشركه نقولوا كاع تاع الشركه دي ماتيريال ترونسبور ودرت حرقت الفيروج وخلصت واحد البيناليتي يقول لك انت اللي فوت ديالك علاش غتحسب لي انا ندخلها في لي شارج. ما يمكنش تدخلها في لي شارج حيت لا فوت ديالك ماشي لا فوت ديال الاخر ولا تعطلت باش تخلص لهم لياس غادي يعطيوك واحد الاخر تخلص واحد الاخر واحد البيناليتي نتاع الغوطار الوغ كيقول لك انت اللي لا فوت ديالك باش درت داك الروطار الوغ ما خصكش تدخلها في لي شارج. ديك لي شارج كندخلوا فيه شي حاجه اللي عندها علاقه مع لاكتيفيتي نتاع لونتربريز. فين وصلنا لي دروا دو دوان سير موبيليزاسيون. كيف قلنا نفس لو كا ديال هاد كوميسيون كورتاج هذه نفس الحاجه فاش كنشريو شي ماتيريال ولا نقدروا نديروا له لامبورطاسيون ولا بشي بلاد اخرى ولا نجيبوه من شي بلاد اخرى ونخلصوا عليه الدروا دو دوان بحال كنخلصوا الاخر العشور ولا شي حاجه على ديك الماتيريال ترونسبور ولا شي ماتيريال. فإلا كان سير موبيل إلا كان هذا دروا دو دوان سير شي إليمون شي شارج نتاع لا كلاس 6 راح اكسبتي. مي الا خلصت لا دروا دو دوان على حساب شي موبيليزاسيون بحال نتاع على حساب واحد اللوطو واحد الماتيريال ترونسبور ولا هي سير موبيليزاسيون إليمون داكتيف دونك ديرو في الريانتيغراسيون نو اكسبتي. عندنا عاوتاني دون اكوردي بار لونتربريز اوتر كو سا فو دير هادو اللي غادي نمونسيونيهم دابا راهم اكسبتي. وكنتلقى يقول لك بحال مثل واحد دوني او حابوس ولا اسوسياسيون ريكوني ديوتيليتي بوبليك ولا يعني راه اكسبتي ريان افير. مي الا لقيت من غير هادو غادي تكون اغي انتغري يعني واحد الشارج نو اكسبتي. لي دون عندنا فيهم دو كا. عندنا دون اكوردي بار لونتربريز اوتر كو
يعني تعطيها الا عطاتها لشي وحدين من غير هادو حابوس association reconnue d'utilité publique comité olympique les associations de lutte contre les maladies cardiovasculaires toutes les fondations fondation حسن دو وداكشي هادو. الا لقيت الاخر الا لقيت عطات شي دون لهادو دونك اكسبتي. الا لقيت بحال مثلو عطات لواحد لاسوسياسيون ديال واحد ليكيب دو فوت دونك نو اكسبتي. ماشي ريكوني ديجيتي بيبليك ولا كدير شي حاجه على شي مالادي غراف ولا شي حاجه دونك كديرها في ريانتيغراسيون. وهادو الا لقيت عاطين بحال مثلو الحابوس ولا اسوسياسيون ريكوني ديتيليتي بيبليك ولا راه ما فيهاش البلافو شحال ما بغات تعطيهم ما فيهاش البلافو. عندنا واحد لو كا الثاني تاع دون و زوفر سوسيال. دوك لي زوفر سوسيال كيقول لك عندك الحق تعطيهم غي 2 sur 1000 ماشي 2% 2 sur 1000 دي شيفر دافير. ثاني عاوتاني هذه كاين اللي كيخدم بالشيفر دافير تي تي سي هي لا بليبار كيخدموا باورتاكس وكاين دي بروف اللي كيقول لك تي تي سي كنخدموا بتي تي سي في هذه يعني يشوف الشيفر دافير تي تي سي يضربوا في 0.002 هي 2 sur 1000 وشوف هذاك هو البلافون نمثلو حسبتها نمثلو انت عطيت في لو كلو دوني عطاو لك بلي عطا واحد لي زوف سوسيال مثلو عطاهم 40,000 درهم وانت كيجي تحسب هنايا لقيت البلافون لهاد 2 sur 1000 من الشيفر دافير كتساوي غير 20,000 يعني شحال غادي تغيانتيغري لا ديفيرونس 40,000 اللي فريمون عطاوها موان 20,000 اللي كان خصهم اللي اوتوريزي عطاوها غتخرج لك 20,000 ديرها في لي ريانتيغراسيون. الا كانت اوتوريزي مثل 2 sur 1000 خرجت لك 40,000 وهما فريمون عطاو 40,000 دونك غيان افير يعني هذيك راه اكسبتي. عندنا كونت داكتيف نون امورتيسابل. كونت داكتيف نون امورتيسابل بحال لي زافونس سور سالير كيف قلنا حنايا في هذه نتاع الاخر نتاع لي شارج ولي برودوي كندخلوا غير داكشي ديال لا كلاس 6 ولا كلاس 7 كندخلوا غير لي شارج ولي برودوي. الا كان شي حاجه من غير لي شارج ولي برودوي نتاع لا كلاس 6 ولا لا كلاس 7 غادي تكون يا اما ريانتيغري الا كانت الاخر الا كانت شي اليمون نتاع لي شارج نتاع الاخر نتاع لاكتيف يعني شارج نون اكسبتي. وإلا كان شي برودوي من غير لا كلاس 7 غادي يكون نون امبوزابل. داكشي اللي كاين هنا كونت داكتيف نون امورتيسابل افون سور سالير بحال الا عطيت شي افون سور سالير دونك هذيك راه شارج نون اكسبتي حيتاش ما متعلقاش بلا كلاس 6 هذيك عندها علاقه بالبيلون. بالنسبه لهاد كونت داكتيف امورتيسابل يعني واحد الماتريال اللي ممكن نديروا لامورتيسمون بحال مثلو ماتريال دو ترونسبور راه امورتيسابل. مثلو انت دخلتو هنايا درتو باغمي لي شارج حنا كيف قلنا في لي شارج كندخلوا غير لي زيليمون تاع لا كلاس 6 ولا تاع لا كلاس 7 ما عندناش الحق ندخلوا شي اليمون شي موبيليزاسيون ولا يعني راه ديك الموبيليزاسيون غتمشي ديرها في لي ريانتيغراسيون. هيا في لي ريانتيغراسيون تمشي دير المونطون ديال داك لي موبيليزاسيون بصح راه عندنا الحق نديروا لامورتيسمون تاع داك الماتيريال. لامورتيسمون راه اكسبتي نتاع لي موبيليزاسيون امورتيسابل لامورتيسمون ديالهم اكسبتي. شنو غادي نمشيو نديرو؟ غادي نمشيو نديرو لامورتيسمون في الاخر في ديديكسيون يعني مع لي برودوي نون امبوزابل. علاش غادي تقولي لا هذه راها شارج نورمالمون لي شارج كنديروهم هنايا في الاخر في لي ريانتيغراسيون. علاش ما درناهاش في لي ريانتيغراسيون؟ حيت لي ريانتيغراسيون كنديروا فيهم واحد لي شارج اللي هما نون اكسبتي وحنا درناهم يعني هي نون اكسبتي وحنا درناها. هذه لو كا كونترير هذه اكسبتي وحنا ما درناهاش. الوغ الى فين غادي نمشيو نديروها؟ غادي نمشيو نديروها مع لي ديديكسيون باش تطلع لنا لي برودوي نون امبوزابل والريزلتا تنقص اللي غادي نخلصوا عليها الضريبه تنقص يعني باش نستافدوا من التخفيض على ديك لامورتيسمون. شنو عندنا اخر؟ عندنا بريم داسيغونس في او بروفي دو لا سوسيتي. عندنا بريم داسيغونس كيكونوا فيهم دو كا يعني اما يقول لك او بروفي دو لا سوسيتي الا كان او بروفي دو لا سوسيتي سي ريانتيغري نون اكسبتي ولا يقول لك او بروفي دو ديريجيون نون اكسبتي مي الا كانت او بروفي دي بيرسونيل راها اكسبتي. هادي دو كا كيكونوا في لاسيرونس. كاين هادي امورتيسمون دي فواتور دو توريزم. الفواتور دو توريزم عندنا واحد الكونديسيون في لامورتيسمون ديالها. عندنا لامورتيسمون باغ اون ما خصهاش تكون فيها حتى 60,000 باغ اون والمونطون باش كتشريها ما تفوتش 300,000 درهم تي تي سي ولو طو ما يفوتش 20%. غادي نشوفوا دي كال اللي يكونوا فيهم الاخر نمثلوا نتايا هيا. علاش قلت لك باغ اون؟ حيتاش تقدر تكون ديك الماتريال خدمت غير مثلو غير هيا الا خدمت 12 شهر غادي تكون 300,000 فوا 20% فوا 12 sur 12 تكون 60,000. هذا هو البلافون نتاع لامورتيسمون. نمثلو خدمت غير 5 شهور ما غاديش تكون كامله 60,000 هي البلافون غادي تكون غير 300,000 فوا 20% فوا 5 هو النومبر دو موا اللي خدمت فيهم سيغ 12 تعطيك غير 25,000 يعني يكون بلافون غير 25,000
حيتاش خدمت غير 5 شهور. كاين واحد لوكا اخرى، هي واخا تكون هذه نمثلو، واخا تشريها ب 140، هي 140000 شريتها ب 140000 ولوطو 25%. الا ضربت 140000 هي 140000 فوا 0.25 غتخرج لك 35000 مازال ما وصلت 60000. ياك مازال ما وصلت 60000 اللي عندنا البلافون تاع الامورتيسمون، بصح حنا عندنا عاد واحد الكونديسيون اخرى ديال لو طو ما خصوش يكون فايت 20%. الوغ هذه كاينه 25%. شنو غادي ندير؟ كندير باش نعرف شحال غادي نغي انتيغري، غادي ندير 140000 فوا 20% غتخرج لي 28000. الا درت 140000 فوا 20% تخرج لي 28000. هاد 28000 هي اللي اوتوريزي، يعني هما كانوا دايرين 35000 بصح حنا عندنا غير 28000 اللي اوتوريزي، حيتاش عندنا كنخدموا بلوطون تاع 20% ما كنخدموش بلوطون تاع 25%. واخا هذيك اللي باش شريتها قل من 300000 كنديروا اللي كانوا دايرينها هما 35000 موان 28000 اللي اوتوريزي، غادي يخرج لنا 7000 هي اللي اكسبتي، هي اللي غادي نغي انتيغريوها. هذه هي شارج نو اكسبتي. هادو هما الكونديسيون اللي كاينين هنايا. عاوتاني يقدر بلاصه هاد المونطون بلاصه ما يعطيك 300000 يعطيك 400000. الوغ شنو غادي تكون كامله غادي تمشي دير غير 300000 فوا 20% فوا تعطيك 60000. لي 60000 اللي في البلافون مثلو خرجت لهم هما لامورتيسمون 70000 وانت عندك لي اوتوريزي غير 60000. دير 70000 موان 60000 تخرج لك 10000 اغي انتيغري، يعني اللي اكسبتي اللي نو اكسبتي هي ديك 10000 اللي زايده. يعني فيها خصك تحقق هاد لي 3 كونديسيون. entretien et réparation. entretien et réparation بحال مثل الا عندهم لوبجيكتيف ديال اوغمونتي لا ديري دو في تاع شي موبيليزاسيون، بحال مثل شي ماتيريال طونسبور، شي ماتيريال زدت فيه شي بياسه ولا باش يزيد في الحياه لوغمونتي لا ديري دو في ديالو. شي حاجه ملي كديروا entretien ريباراسيون على شي اليمون تاع الاخر ايموبيليزاسيون سا في دير راه نو اكسبتي، غدير هنا في الغي انتيغراسيون. عندنا لو كا ديال achat de marchandises. في لو 31/12/1 لي مارشانديز نو سون با ليفري، هذه كتسمى لي شارج كونستاتي دافونس. شريت واحد المارشانديز وصلت التالي ديال العام باش راك تحسب، باش غادي تحسب الفيسكالي، تحسب لي زيليمون تاع هنا في الاخر، تشوف لي زيليمون اللي ديديكتيبل نو ديديكتيبل، ومازال ديك المارشانديز مازال ما وصلاتك. ملي غادي يجي الكونترول فيسكال ما تلقى واحد لوبجي، ما تلقى ديك الاخر ديك المارشانديز. الوغ ما عندكش واحد الحاجه كيفاش نقول لها، ما عندكش واحد البروف، ما عندك واحد البروف على انك بلي شريت ديك المارشانديز. تقدر تمشي تشري غير فاكتوره عاديه، وبقات كاين تقدر تمشي تشري دي فاكتوره باش تطلع لي شارج وعادي. الوغ كيقول لك خص المارشانديز تكون ليفري ديجا ليفري، عندك بون دو ليفريزون ولا شي بون دو كوموند ولا كديرها الا لقيتها في هذيك وصلت 31 في شهر 12 ومازال ما وصلت ديك المارشانديز، دونك غادي ديرها في لي غي انتيغراسيون ولا تكون نون كونسومي. نمثلو انت شريت واحد المارشانديز ومازال ما تكونسومات، وصلت تالي ديال العام مازال ما تكونسومات، شريت واحد مثلو بحال مثلو شريت واحد كيفاش شريت واحد لومبالاج شريتو وصلت تالي ديال العام مازال ما كونسوميته، دونك خصو يتغي انتيغرا، يعني مازال ماشي ليا لهاد ليكزارسيس، حتى ليكزارسيس الجاي ودخله. عندنا لو كا ديال تي دي كونت ديديكتيبل تي تي سي. عندنا واحد لي كونت لي ديديكتيبل تي تي سي بحال مثلو هاد ديبلاسمون ميسيون ريسبسيون كتدخلها تي تي سي، ما غاديش تريكيبيري عليها تي كتكون ديديكتيبل تي تي سي. ولاني نتايا كونطابيليزي اور تاكس، مشيت فاش درتها في الكونطابيليتي درتها غير بالاور تاكس، يعني كان عندك الحق واحد تي تدخلها وما دخلتهاش. هنا شنو غادي نديرو؟ ماشي غادي نديروها في الغي انتيغراسيون، غادي نمشيو لديديكسيون بحال اللي قلنا هنايا، كان عندك الحق واحد الحاجه ديرها وانت ما درتهاش، غتمشي ديرها في لي ديديكسيون باش ينقصوا لي برودوي، باش لي برودوي نو امبوزابل يزيدوا وتخلص موان دامبو. عندنا الاكس ديالها تي سي مونطون ديديكتيبل اور تاكس، واحد الحاجه اللي خصك تكونطابيليزيها اور تاكس وانت مشيت وكونطابيليزيتها تي تي سي. الوغ واحد لابارتي ديال التي ما عندكش الحق تدخلها وانت دخلتها، هذه الاكس ديال هذه اللي قبلها. هنا كديرها في لي غي انتيغراسيون واحد شارج نو اكسبتي، ما كانش واحد شارج ما كاينش خصك ديرها وانت درتها. غادي نشوفوا شنو اخر. انتيري دي كونت كورون داسوسيي. لي زانتيري دي كونت كورون داسوسيي فيها 3 كا. الكا الاولى هي كابيتال بارسيالمون ليبري غي انتيغري لا توتاليتي، مثل الاخر هاد اللي بعدا لي زانتيري دي كونت كورون داسوسيي هي فاش كيكون مسلف لك لي كيسلفوا الشركه، الوغ كيحسبوا عليها كيتخلصهم في واحد لي زانتيري.
دوك لي زانتيري فاش كتكونطابيليزيهم هنايا كيكون عندك واحد الكونديسيون باش يكونوا اكسبتي. قلنا الا كان كابيتال بارسيالمون ليبري يعني ما درتوش لا ليبراسيون توتال نتاع الكابيتال الوغ كاع هذوك لي زانتيري خصك ديرهم في لي ريانتيغراسيون نو اكسبتي. لو كاز الزوجه هي طو دانتيري اكثر من طو ليغال. طو دانتيري هي باش كتخلص هذاك لاسوسيي اللي عطيك داك الكريدي، وطو ليغال هو اللي كيكونوا اوتوريزي يعني بحال بالدوله بالدوله يعني كيكون هما بحال اللي كتمشي عند لا بنك فاش كتمشي عند لا بنك دير عليها واحد الكريدي كتكون عندك واحد لو طو ليغال. الا كان داك طو دانتيري ان اللي تخلصوا داك لاسوسيي اكثر من طو ليغال علاش انت غادي دير واحد الكريدي على دوك لي زاسوسيي الوغ كو ليغال راه قل. الا مشيت تشكريت درت كريدي على لا بنك غادي تقام لك قل. شنو كتدير مونطون دي كريدي يعني كتشوف داك المونطون اللي درت عليه نتاع اللي عطاه لك ديال الكريدي فوا طو دانتيري اللي هو هذا اللي غادي تعطيه دوك لي زاسوسيي موا طو ليغال يعني كدير لا ديفيرونس بيناتهم داك اللي كيخرج لك كديرها في لي ريانتيغراسيون. مونطون دي كريدي يعني المونطون اللي خديته ككريدي اكثر من الكابيتال سوسيال. مثلا نتوما عندكم الكابيتال سوسيال 900,000 درهم والكريدي مليون ديال الدرهم لوغ الكريدي اكثر من الكابيتال سوسيال. شنو كدير مونطون دي كريدي فوا طو دانتيري يعني المونطون ديال داك الكريدي فوا طو دانتيري موا كابيتال فوا طو ليغال ديك اللي غادي يخرج لك غادي ديرها في لي ريانتيغراسيون. هادو هما لي 3 كا نتاع انتيغي دي كونط كورون داسوسيي. عندنا لو كا ديال بروفيزيون ونتاع لامورتيسمون. لي كونديسيون باش تكون ديك لامورتيسمون اكسبتي خصها تكون لامورتيسمون دوفون اتر براتيكي سيغ لي زيليمون دو لاكتيف soumis à la dépréciation. Ça veut dire خصك دير l'amortissement على واحد ليليمون تاع لاكتيف اللي يكون كيتحقق الديبريسياسيون ديال بحال باتيمون بحال الماتيريال ترونسبور بحال هادي مي بحال التيران كاين فيه كا واحد تاع التيران فونسي جو بونس الا بقيت عاقل بالسميه بالضبط. التيران فونسي هما اللي كيكون فيهم لامورتيسمون هو اللي كتنقص القيمه ديالو حيت كيكون فيهم ديك المعادن شحال ما كتجبد من شحال ما كتنقص القيمه ديالو. مي لي تيران الاخرين كيف كنشوفوا التيران اللي شريتو اليوم غادي تضرب واحد 3 سنين ولا 4 سنين تبيعو بكثر ماشي غادي ينقص. Donc il a soumis à la dépréciation. Les amortissements doivent correspondre à une dépréciation effective CB. Les amortissements doivent être constatés en comptabilité. Les amortissements rattachés à l'exercice. Donc يعني خصك تكون comptabilisé déjà وتكون rattaché ديك l'exercice. ماشي دير لي شي amortissement تاع العام اللي فات ولا ديال العام الجاي. صافي خصها تكون ديك الامورتيسمون تاع داك العام اللي غادي اللي فيه ديك الديبريسياسيون. وفيهم واحد لي طون تاع الامورتيسمون تقدروا تشوفوهم لي طو بحال هكا. كاين واحد ليكزومبل تاع هاد لي طو وكاين بزاف لي ماتيريال ما تقدر تعرف كاع لي طو تاع هادوك مي كاين واحد لي كا سبيسيفيك اللي كيطيحوا بزاف. كاين فيهم ديك لي كا ديال لامورتيسمون دي فواتور دو توريزم حتى هذيك كام تاع لامورتيسمون باش تكون اكسبتي. والبروفيزيون باش تكون لي كونديسيون دو ديكتيب دي بروفيزيون يعني باش تكون اكسبتي doivent la provision doit être destinée à faire face à une perte probable ou une charge déductible. La provision doit être pratiquée sur les éléments soumis à la provision. Ça veut dire ما تقدرش دير شي حاجه ماشي نون سومي على بروفيزيون ما تقدرش دير بروفيزيون على الماتيريال ولا على الاخر لحقاش هذوك كتابليك عليهم لامورتيسمون. provision doit être nettement précisée à son montant et son objet يعني تكون عارف المونطون ماشي تكون فورفيتيرمون حسب داك المونطون لان يكون في عندها واحد المرجع قانوني كما نقولوا ويكون عارف لوبجي ديال من. لا بروفيزيون دو اتر كونستاتي اون كونطابيليتي تكون كونطابيليزيها. لا بروفيزيون دو اتر اتاشي ليكزيرسيس نفس الحاجه انها تكون في الكونطابيليتي وتكون نتاع ديك ليكزيرسيس. عندنا واحد لي كا ديال اللي كيكونوا بزاف كيطيحوا ديال لي بروفيزيون نون ديديكتيبل اللي كنديرهم في لي ريانتيغراسيون. برودوي ريلاتيف ان ايليمون نون ديديكتيبل نون اكسبتي الا درت لا بروفيزيون على واحد ليليمون اللي ديجا نون اكسبتي. بروفيزيون ايفاليي فورفيتيرمون كيف قلنا ما خصكش دير داكشي ايفالياسيون فورفيتيرمون لان داكشي كيكون عنده واحد سند قانوني. بروفيزيون بير بيرت دو شونج ما كديرش عليها. بروفيزيون بور غارونتي دوني او كليون. بروفيزيون بور امون دي بيناليتي. بروفيزيون بور licenciement pour motif économique. Provision pour indemnité de départ à la retraite. Provision pour son propre assureur. Provision pour hausse des prix. Provision pour constitution d'un fonds de retraite. هادو هما لي كونديسيون لو كا ديال بروفيزيون لي نون اكسبتي اللي غادي ديرهم في لي ريانتيغراسيون. الا لقيت اوتر كو هادو الوغ غادي تشوف هاد لي كونديسيون تحققوا فيهم. الا كانوا تحققوا فيهم هادو راهم ديديكتيبل صافي دير اكسبتي غيان افير. نفس الحاجه بالنسبه لامورتيسمون الا ما تحققوش فيهم دوك الاخر دوك لي كونديسيون غادي تكون ريانتيغري. بهادو غادي نكونوا كملنا كاع الاخر تقريبا درنا كاع الاخر كاع لي شارج. غادي نشوفوا دابا لي برودوي ما فيهمش بزاف. كاين لي ديفيدوند برودوي دي زاكسيون اي بار سوسيال
سي كيكونوا اكزونيري 100%. سا فو دير حيتاش كتكون ديجا مخلص عليهم واحد تي بي ا اللي هو تاكس سير برودوي داكسيون، كتكون ديجا مخلصها. دافغ ما تتخلص جوج مرات الضريبه على الديفيدوند. كنديروها في لي ديديكسيون. بالنسبه لي برودوي كنكون فاش كيكونوا نو اكسبتي يعني كنديروهم في لي ديديكسيون، هي برودوي نو امبوزابل. بالنسبه لي شارج كنا كنديروهم في الغي انتغراسيون اللي هي شارج نو اكسبتي ديديكتيبل نون ديديكتيبل. عندنا غوتونير لا سورس ريلاتيف aux intérêts reçus net. reçus net الا كانت بغيت rien à faire. intérêt des obligations, compte bloqué, bon de caisse et tout prêt, ou la retenue à la source taxe sur les produits de placement à revenu fixe. كي كدير باش تلاخر كتشوف المونطون ديال لي زانتيري تقسموا على 0.8 ضربوا 20% اللي هي 0.2 باش يخرج لك الاخر. هادو هما يعني ريفوني دي بار سوسيال، بينيفيس دو لامورتيسمون دي كابيتال. هادي في لوكا ديال ليكيداسيون جوديسيير نتاع الاخر نتاع ديك لا سوسيتي، بون دو ليكيداسيون نفس الحاجه. وعندنا اللوكا التاليه هي لي فونت او 31/12 ان لورسكو لا مارشانديز نو سون با ليفري، كتسمى برودوي كونستاتي دافونس. يعني نتايا كونستاتيت واحد البرودوي درتو مع لي برودوي، يعني بحال اللي راك بعت وصلت التالي ديال العام ومازال ما ليفريت لذاك الكليون ديالك لا مارشانديز ولا ديك الماتير بريمير ولا دونك راها واحد لا شارج واحد البرودوي نو امبوزابل حتى يوصل داك العام اللي فريمون دير له ليفريزون عاد تدخله. كتكون حتى في لوكا ديال لاسيونس انت الواي مثلو شي واحد يخلصك في الواي، يخلصك نتايا كونتربريز يخلصك في الواي مثلو ديك الواي ديك الكراء على واحد 6 شهور. كاين 3 شهور في داك العام و3 شهور حتى العام الجاي، الو غادي تحسب غير على 3 شهور ديال داك العام وديال العام الجاي غادي ديرها في الاخر، ديرها هنايا في لو برودوي نون امبوزابل في لي ديديكسيون. صافي هادشي اللي كاين الاخر. راه ديجا الفيديو جا طويل بزاف. المهم انا حاولت ندير كاع لي شارج وكاع لي برودوي. كي كدير هادي يعني هي كتكون ريزلتا كونطابل في لي ريانتيغاسيون كتكون بليس وهذه ديديكسيون كتكون موان. كدير شنو باش كتجمعها التوتال، كتجمع هنايا التوتال نتاع لي ريانتيغاسيون كتزيد معاهم ديك ريزلتا كونطابل حتى هي كتكون في الكازي نتاع ريانتيغاسيون، وهذه كتكون فيها ديديكسيون لا بليبار فاش كتحط يحطوا لك يا اما ديفيدوند يا اما دوك لي زانتيري روسي نت. قلنا فاش يكونوا بغيت غيان افير يعني فاش يكونوا نت اللي تابليكي ديك الفورميل ولا كيحطوا لك ديك برودوي كونستاتي دافونس. هادو هما لا بليبار اللي كيتحطوا. كديرها توتال وكتشوف الا عندك شي روبور ديفيسيتار صافي ديال العام اللي فات بحال حققت شي خساره ولا كتدخلها في الكالكيل. كدير توتال نتاع 1 بلس 1 موان توتال نتاع توتال 2 موان روبور ديفيسيتار. هذيك هي ريزلتا كونطابل بلس ريانتيغاسيون موان ديديكسيون موان روبور ديفيسيتار. ما عندكش روبور ديفيسيتار كدير غير ريزلتا كونطابل بلس ريانتيغاسيون موان ديديكسيون باش كتخرج لك ريزلتا فيسكال. وريزلتا فيسكال منها كتنطلق باش كتحسب ديك لياس تيوري كيف شفنا في الفيديو اللي فات. راه شفنا كنديرو نحسبو لياس تيوري كوتيزاسيون مينيمال داكشي. حاولت نزرب في هذا الاخر شويه باش نكمله وغادي يكون فيديو جاي ان شاء الله غادي نشوف فيه لي زيكزارسيس باش نشوف دي كا. وبيان سير راه ماشي هادشي ماشي سيفيزون 100% يعني ضروري بنادم دوك لي زيكزارسيس باش كتشوف له واحد لي كا. وهادي راه اي واحد ما غاديش يكون ميتريزي 100% هادشي ماشي يكون ميتريزي ولكن بلي زيكزارسيس اللي كتبقى تشوف دوك لي كا اكسبسيونيل. ولا يوفق الجميع ان شاء الله.